عليكم. راح اسوي كباب بالفرن، بصينة الفرن. هاي فص بتيته كبير، نص ليمونة طلعت الحب مالتها البذور، فص بصل كبير، فصين طماطة، وزيت الزيتون خليت بالبداية، والملح رشيت عليهن. بالنسبة للكباب، ملعقتين طحين ونص ملعقة بابريكا باردة وماجي مال لحم، ملعقة مال شاي، رشة فلفل أسود وملح. هسه ألفه وخليه بالصينية الشكل سويته. وبالنسبة للحم خليت له شوية بصل ناعم ثرمت له لما حضره، وهاي مي راح انزل له. هذا غدانا كمل، هذا الكباب بهالصورة صار. ضفنا سماق حسب الرغبة.